بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الفيديو بتاعنا النهاردة يا جماعة عن برنامج التسميد في فترة العقد وتكوين الثمار في العنب. اتكلمنا في حلقتين قبل كده عن التسميد العنب في فترة المجموع الخضري، واتكلمنا عن برضو برنامج تسميد ورش في العنب في فترة أثناء فترة التزهير وما قبل التزهير. النهاردة هنتكلم عن برنامج التسميد للعنب في فترة العقد وتكوين الثمار، ونركز مع بعض قوي يا جماعة عشان مش هتلاقي كتير يقول لك الكلام اللي انا هقوله لك ده، تركز فيه عشان تاخد اعلى محصول وافضل جودة للمحصول العنب اللي موجود عندك في المزرعة. بس بداية كده يا جماعة في حاجة عايز اتكلم فيها بخصوص ري العنب، لان جالي استفسارات كتيرة جدا واسئلة كتيرة جدا بتسألني عن ري في العنب، واروي امتى واروي كل قد ايه. طيب ركز قوي يا جماعة معايا في النقطتين اللي جايين دول. الري في العنب بيعتمد على عوامل كتيرة جدا. رقم واحد فيها موسم النمو، يعني انت في اي مرحلة من مراحل النمو، يعني انت مثلا في السنة الاولى او في السنة الثانية او في السنة الثالثة اللي هو النبات بيكون مثمر فيها، فانت تركز قوي في الموضوع ده. هنعمل ان شاء الله حلقة خاصة عن الري، ولكن احنا النهاردة هنقول نبذة مختصرة كده عن الري والمية في العنب. قلنا بيعتمد على موسم النمو رقم واحد، بيعتمد رقم اتنين على خصائص التربة اللي عندك، نوع التربة اللي عندك ايه، نوع التربة اللي عندك تربة رملية، تربة طينية، بتمسك مية، بتصرف مية بشكل كبير جدا، فانت مضطر انك انت تروي على طول لان التربة بتصرف المية اللي موجودة. كمان بيعتمد على الصنف العنب نفسه، نوع الصنف المزروع. في اصناف اللي هي وخصوصا الاصناف اللي هي بتزرع بغرض انتاج النبيذ ما بتحتاجش ميه كتير، والميه الكتير فيها ممكن تطلع لك نبيذ ذات جوده منخفضه. ولكن عنب المائده او العنب بتاعنا المشع بتاعنا اللي احنا بنزرعه بغرض المائده او الاكل ده عايز نظام معين في الري، عايز اسلوب معين، وعايز على يعني بالبلدي كده حاول ان انت تخلي التربه عندك اللي موجوده عندك نسبه الرطوبه فيها المثلى 65%. يعني مثلا تمسك كده لو الارض بتاعتك طينيه، تمسك الشرب اللي تحت شجره العنب ده له طينه بتمسك في ايدك وله شرب، يعني تكون رطوبه تقريبا 65 ل 70%، دي الرطوبه المثلى لشجره العنب. تمام، فانت ركز قوي في موضوع الري ده. اروي بانتظام عشان ما يحصلش عندك خلل هرموني ويحصل عندك مشاكل في النبات. يعني انت مثلا لو انت بتروي نقاط ما تجيش تروي يوم وبعدين بعد 3 4 ايام تروي، وبعدين تقوم قاعد كمان اسبوع بعدين تروي، وبعدين تروي يوم وتروي. يعني خلي ريك منتظم. يعني لو انا هروي نقاط نص ساعه كل يومين او كل 3 ايام او 40 دقيقه كل 3 4 ايام، اخليني ماشي على ال 40 دقيقه كل 3 4 ايام. ولكن في الفتره بتاعه نضج الثمار، الفتره النهائيه بتاع نضج الثمار، ما تزودش الري قوي، ما تزودش الميه قوي. كده الكلام واضح يا جماعه؟ الفترة دي الفترة بتاعت العقد وتكوين الثمار انا بروي بانتظام وما بزودش المية، اروي بكميات صغيرة واروي على مسافات قريبة. يعني انا مثلا لو الناس اللي بتروي غمر بتروي كل 15 يوم او بتروي كل 10 ايام، ابدا انت اروي بسرعه وقلل الفتره دي. لو انا بروي كل 20 يوم او كل 15 يوم، هبدا اروي كل 10 ايام او كل اسبوع ولكن بكميات قليله. ولكن ده الناس اللي بتروي غمر. طيب الناس اللي بتروي نقاط، خليك ماشي على نظام معين في الري اللي هو الخراطيم. لو هتمشي كل يومين والتالت ماشي، هتمشي كل يوم نص ساعة ماشي، مفيش مشكلة. تمام، ولكن خليك منتظم في الري عشان ما يحصلش عندك مشاكل في النبات. يبقى نركز قوي يا جماعه في موضوع الري بتاع شجره العنب ده، لان زي ما قلنا النبات في الفتره دي بيبقى حساس جدا للاجهاد المائي، فاوعى تعطش النبات في الفتره دي، لان النبات ممكن يحصل له ذبول. النبات بيبقى محمل وانت هتعطشه، فالنبات ممكن يحصل له ذبول في الفتره دي. كمان لما توصل لمرحله النضج النهائي، حاول بقدر الامكان ان انت تقلل الميه، ما تزودهاش، لان زياده الميه في الفتره دي هتاثر لك على نضج الثمار، هتقلل من نضج الثمره. كمان هتقلل من نسبه السكريات اللي موجوده في ثمره نبات العنب. فانت في مرحله النضج النهائي للعنب تحاول تقلل الميه خالص في الفتره دي. طيب
الناس اللي بتروي نقاط يا جماعه، انت ريح دماغك وامشي بشكل منتظم، امشي اروي النبات بشكل منتظم. يعني انت لو هتروي كل 3 ايام او كل 4 ايام او ايا كان النظام اللي انت تمشي عليه، كل يومين مثلا والثالث، او كل 3 4 ايام واليوم الرابع تروي فيه، تحاول تمشي منتظم، ما تغيرش المواعيد. يعني ما تجيش النهارده تروي وتقعد يومين وتروي وبعدين تقعد اسبوع وبعدين تروي، لا، الكلام ده يعمل لك مشاكل في شجره العنب. الجماعه كمان اللي بتروي العنب غمر، ري غمر، برضو نفس الحكايه يا جماعه، اروي كميات قليله من الميه وعلى فترات قصيره، اروي كميات قليله من الميه وعلى فترات قصيره. نركز قوي يا جماعه في الكلام ده، عشان دول كلمتين كنت عايز اقولهم قبل ما اقول لكم برنامج التسميد. ندخل بقى في الموضوع بتاعنا النهارده اللي هو التسميد في مرحله العقد وتكوين الثمار. اسمد ايه وارش ايه في الفتره دي عشان اخد محصول عالي واخد جوده محترمه. تمام، نركز قوي يا جماعه، الكلام ده مهم جدا، مش هتلاقي كتير يقوله لك بالتفاصيل اللي انا بقولها دي. هنقول النهارده برنامج تسميد العنب في فتره العقد وتكوين الثمار، وترش ايه في الفتره دي. كمان يا جماعه حاجه مهمه قوي عشان ما انساهاش، انا بشوف كتير جدا في بعض الفيديوهات او بعض التعليقات على منصات كتيره جدا، يقول لك لو انت عندك اصابه حشريه على عنقود العنب ما ترشوش طالما هو ايه عقد معاك او مظهر. غلط يا جماعه، غلط غلط غلط. يعني ايه لو انا عندي اصابه ما ارشش؟ يعني ايه لو انا عندي اصابه ما ارش؟ طب اعمل ايه؟ طيب استنى، بقول لك استنى لغايه ما العنقود يكتمل وبعد كده ابقى ارش. طب انا لو استنيت ما الحشره اللي عندي هتاكل كل العنقود اللي عندي او هتدمر لي المحصول، استنى ازاي؟ ارش يا جماعه، ما تسمعش كلام حد. ابدا، عندك اصابه حشريه رش اصابه حشريه، سواء ايا كان في اي فتره بقى، في فتره مجموع خضري، فتره تزهير، فتره عقد، رش، مفيش مشكله، ما تقلقش من المبيد اللي موجوده، ولكن في مبيدات معينه انت حاول ان انت ما ترشهاش في فترات معينه. يعني انت عندك مثلا النحاس ما ترشوش اثناء فتره التزهير، مثلا النحاس ما ترشش اثناء فتره التزهير. عندك برضو اليوريا ما تترشش اثناء فتره التزهير. تمام، كمان يا جماعه الزيوت المعدنيه ما ترشهاش فتره التزهير. انت بترش زيوت معدنيه على العنب ليه؟ يعني انت بترش زيوت معدنيه على العنب فتره التزهير ليه؟ ما ترشش يا جماعه زيوت معدنيه خالص. يعني انت حاول بقدر الامكان، انت ما ترشش نحاس فتره التزهير، ما ترشش زيوت معدنيه في فتره التزهير. ولكن لو انت عندك اصابه رش. انت عندك اكاروس مثلا، عندك حلم دودي، عندك عناكب، عندك بق دقيقي، عندك من، عندك اي حشره يا جماعه رش. في مبيدات كتيره جدا كويسه ورش، ومش هتعمل لك اي مشاكل على التزهير او العقد، ما تقلقش. تمام، نيجي بقى لموضوعنا النهارده عشان ما نطولش عليكم، اللي هو برنامج تسميد العنب في فتره العقد وتكوين الثمار. اول حاجه هنديها معانا النهارده يا جماعه، اول يوم هتدي 3 كيلو هيوميك اسيد. 3 كيلو هيوميك اسيد، هيوميك اسيد. ركز قوي يا جماعه في اللي انا هقوله ده، عشان مش هتلاقي حد يقول لك الكلام ده بالتفصيل زي انا بقوله ده. الكلام اللي انا بقوله ده للناس اللي عندها الري بتنقيط، ري تنقيط. اول يوم معانا 3 كيلو هيوميك اسيد. بعد كده يا جماعه احنا اتكلمنا قبل كده عن التسميد في فتره التزهير، واتكلمنا عن التسميد في فتره المجموع الخضري، وكان نسبه الازوت كنا مزودينها شويه. فاحنا هنبدا في الفتره دي نقلل الازوت ونرفع البوتاسيوم شويه. يبقى ابدا في الفتره بتاعه العقد وتكوين الثمار دي، ابدا اقلل من الازوت وابدا ارفع من البوتاسيوم. احنا بنتكلم النهارده يا جماعه عن التسميد الوحادي. الناس اللي بتشتغل بتسميد مركب اللي هو الان بي كي، برضه هنعمل برنامج تسميد للسماد المركب والكميات المستخدمه. يبقى التسميده الثانيه اللي بعد كده معانا يا جماعه هتدي 5 كيلو نترات نشادر، 5 كيلو نترات نشادر زائد 7 كيلو نترات بوتاسيوم، 7 كيلو نترات بوتاسيوم زائد 3 لتر حامض. 5 كيلو نترات نشادر زائد 7 كيلو نترات بوتاسيوم زائد 3 لتر حامض. اليوم اللي بعد كده يا جماعه هتدي 10 كيلو سلفات مغنيسيوم، 10 كيلو سلفات مغنيسيوم. مهم جدا يا جماعه المغنيسيوم في المرحله دي ما تهملوش، 10 كيلو سلفات مغنيسيوم. اليوم اللي بعد كده اللي هو اليوم الرابع اللي انت هتشتغل بيه التسميد، هتدي ميه بيضه، تدي ريه كده طويله، تشوف نسبه الرطوبه اللي عندك بقى، تشوف انت الميه اللي عندك في الارض ميه زياده
قد ايه؟ شويه ميه قليلين، ميه قليله، ابدا انا ازود الميه بتاعتي عشان اوصل الرطوبه للحد اللي انا عايزه. انا زي ما قلنا قبل كده في الري يا جماعه ان انا عايز رطوبه حوالين النبات ما تقلش عن 65 ل 70%، دي نسبه الرطوبه المثلى اللي انت هتشتغل عليها. يبقى انت حوالين النبات تكون الرطوبه عندك 65% او 70%. طب انا هعمل ايه بقى؟ ما عنديش انا جهاز لقياس الرطوبه، هعرف ازاي يا باشمهندس 65% ولا 70%؟ ولا اعرف ازاي اذا كنت انا صح ولا غلط؟ لو انت هتمسك يا جماعه التربه عندك تلاقي التربه عندك مشفشفه في ايدك، لا هي ناشفه قوي ولا هي طريه. يعني لو التربه عندك، لو انت بتزرع في ارض طينيه، هتمسك حوالين الجدر كده شويه التربه اللي موجوده دي وتشوفها اذا كانت لو بتلزق في ايدك كده جامد وبتاع، يبقى انت ايه؟ تقلل الميه سنه. لو التربه حلوه معاك وبتفرق معاك ورطبه كده وبتفرق معاك، يبقى انت كده ماشي مظبوط. نيجي بعد كده يا جماعه في اليوم اللي هو الميه البيضاء ده، انت حاول في اليوم ده تغسل برضو الشبكه بتاعتك وتنظف الخراطيم بتاعتك وتروق الدنيا في اليوم اللي هو فيه ميه بيضاء ده. كمان يا جماعه مهم قوي جدا ما يبقاش عندك حشائش في الارض، تكون منظف الحقل بتاعك من الحشائش. نيجي في اليوم اللي بعد كده هنسمد 3 لتر حامض نيتريك، 3 لتر حامض نيتريك زائد. بعد كده يا جماعه اليوم اللي بعد كده هتدي 4 كيلو نترات نشادر، 4 كيلو نترات نشادر و10 كيلو سطرات بوتاسيوم، 10 كيلو سطرات بوتاسيوم لفدان العنب، تمام، زائد 2 لتر ونص حامض. ده كان انت بقى كده يا جماعه وصلنا لليوم ال11. انت بقى هتعمل ايه بقى؟ هتبدا تكرر البرنامج ده، تمام، باخر كميه احنا قلناها. يبقى التسميد الكلي اللي هو 4 كيلو نترات نشادر، 10 كيلو 10 كيلو سطرات بوتاسيوم، زائد 2 لتر ونص حامض. وهنبدا دول الكميات اللي هنستخدمهم في اللي هي العناصر الكبرى اللي هو المصدر الازوت ومصدر البوتاسيوم ومصدر الفوسفور. يبقى هتبدا تعيد بقى البرنامج ده معاك من اول خالص لغايه الفتره اللي انت هتوقف فيها الري. هتبدا برضو بهيومك، وبعد كده هتدي التسميد الكلي بتاعك، وبعد كده تدي برضو نترات الكالسيوم بنفس الكميه، وبعد كده تدي التسميد الكلي بتاعك. ولكن التسميد الكلي يا جماعه هتقلل الازوت فيه اللي هتخليه 4 كيلو للفدان، و10 كيلو سطرات بوتاسيوم، و2 لتر ونص حامض، وتبدا ماشي على البرنامج ده تعيده من اول وجديد وتكرره لغايه ما توقف انت الري. ده كان برنامج التسميد يا جماعه عن العنب في فتره العقد وتكوين الثمار. زي ما قلنا يا جماعه تخلي بالك من الميه كويس جدا. الري بتاعك لازم يكون منتظم. انت زي ما قلت لك، انت حاول بقدر الامكان اعرف ازاي اذا كان الري عندي كويس ولا لا. انت شوف التربه اللي عندك، حاول تخلي الرطوبه حوالين النبات من 65 ل 70% اقصى حاجه، دي النسبه المثلى للرطوبه الموجوده حوالين شجره العنب. طيب نيجي بقى يا جماعه ارش ايه في الفتره دي، في الفتره بتاعه العقد وتكوين الثمار. المهم قوي يا جماعه في الفتره دي انك انت من بدايه الفتره دي، لو انت لسه في البدايه ولسه عندك عنقود العنب صغير من 7 ل 10 سم، هترش رشه جبرلين مهمه جدا، وهترشها مره وما عادش هترش تاني، عشان برضو الاختلافات الكتيره اللي عن موضوع الجبرلين ده وممكن يحصل مشاكل كتير. فانت ترشها مره وما ترشوش تاني، تمام. هترش الجبرلين لو انت عندك العنقود صغير تبدا ترش الجبرلين في الفتره دي، تمام. طيب ارش ايه تاني يا جماعه؟ ارش زنك، رشه زنك مهم جدا يا جماعه كمان ان هو يطول لك العنقود برضو، زنك، وارش بورون وبوتاسيوم. يبقى العناصر المهمه في الفتره دي يا جماعه ايه؟ زنك طبعا مع بقيه العناصر، ولكن العناصر دي تركز عليها، العناصر دي يا جماعه تركز عليها في الرش. عنصر الزنك يا جماعه هيطول لك العنقود. كمان البورون هيخلي لك في تجانس في العنقود العنب، يعني انت هتلاقي العنب عندك متجانس، مش هتلاقي حبايه صغيره وحبايه كبيره. البوتاسيوم يا جماعه هيظبط لك الثمره ويكبر لك حجمها ويظبط لك نسبه السكريات اللي موجوده في النبات. طيب انت عايز رشه، يعني رشه ثابته، يعني ارش ازاي او اعمل ايه؟ طيب انت لما تيجي ترش عناصر، ما تيجي ترش زنك يا جماعه ما ترش زنك لوحده، انت رش عناصر صغرى. يبقى انا ارش الاول عندي رشه ممكن تحط احماض امينيه زائد عناصر صغرى
زائد مغنيسيوم زائد نيتروليف، دول الاربعه مع بعض يبقى 20 20 20 زائد احماض امينيه زائد عناصر صغرى زائد مغنيسيوم. دي رشه. رشه ثانيه يا جماعه مهمه برضو، هتحط برومور عالي فوسفور زائد سترات بوتاسيوم، برومور عالي فوسفور زائد سترات بوتاسيوم زائد ستيماجرين او نيتروليف. اي 20 20 20 يا جماعه من اللي موجود عندك سواء انت في اي دوله، رش 20 20 20 ستيماجرين نيتروليف، اي مركب من الاسماء التجاريه اللي موجوده في السوق. طيب يبقى قلنا نهتم بعنصر البورون في الفتره دي، هيظبط لك تجانس في العنقود، عنصر الزنك هيطول لك العنقود، عنصر البوتاسيوم هيكبر لك برضو الحبايه ويظبط لك نسبه السكريات اللي موجوده مع باقي العناصر الاخرى. لما تلاقي عندك اي عرض يا جماعه من اعراض اللي النبات بيصاب بيها، سواء اعراض فسيولوجيه او اعراض حشريه او اعراض فطريه في اي مرحله من مراحل النبات، رش النبات. ما تستناش، ما تقوليش لا انا مش هرش الوقت اصل النبات بيكون لي زهر او بيعمل لي عنقود فانا مش هرش، ممكن الرش ده يعمل لي مشاكل على النبات. لا، مفيش الكلام ده يا جماعه. ولكن انت ركز وشوف ايه المواد اللي ممكن تترش وايه المواد اللي ممكن ما تترشش. كمان يا جماعه مهم قوي، واسئله بتجيلي كتير جدا، ممكن اخلط حشري مع بورون، ممكن اخلط حشري مع زنك، ممكن اخلط حشري مع فطري، ممكن اخلط. يا جماعه عشان تريح دماغك، فانت لما تيجي ترش رشه حشري، انت النهارده مثلا عندك ذبابه بيضاء او عندك عنكبوت احمر وعايز ترش، فبتجيب فرتمك او بتجيب قطاره ورايح ترشهم. طيب لو انا حطيت مع المبيد ده كمان مغذيات، المغذيات يا جماعه هتقلل لي من قوه المبيد ده، هتقلل من التفاعل بتاعه، مش هيبقى مركز. فبالتالي لو انت عندك 100 حشره في الحقل، لو المبيد ده انت هترشه لوحده هيقضي لك على 99، لو انت خلطت معاه مغذيات مش هيقضي على 99، هيقضي على 50% بس من الحاجات اللي موجوده. فانت اضمن كفاءه الرش بتاعك، ورش الحشري لوحده ورش الفطري لوحده ورش المغذيات لوحده. تمام يا جماعه؟ وانت ممكن معلش في رشه مغذي واحده تاخد كل العناصر اللي النبات محتاجها. زي ما قلنا انت ممكن ترش احماض امينيه مع عشرينات مع عناصر صغرى مع مغنيسيوم، ده خلاص دي رشه متكامله فيها حديد وزنك ومنجنيز وفيها فوسفور وفيها بوتاسيوم وفيها ازوت وفيها احماض امينيه اللي النبات بيحتاجها في الفتره دي. مهمه جدا يا جماعه الاحماض الامينيه، ركز قوي. الاحماض الامينيه هتظبط لك نسبه السكريات، الاحماض الامينيه هتظبط لك حبايه العنب، الاحماض الامينيه مش هتخليك فيه تفرغات في العنب، الاحماض الامينيه مش هتخليك حاجه تفرط. فانت ركز يا جماعه في الموضوع ده. طيب لو انت عندك لازم في الفتره دي يا جماعه، حتى لو انت ما عندكش اصابه في فتره العاد والتزهير دي، لازم ترش حاجه لاعفان الثمار. لو انت ما عندكش اي اصابه لازم ترش حاجه لاعفان الثمار، ممكن ترش سويتش او ممكن ترش تيليدور. طيب انت عندك في بدايه العاده يا جماعه العنقود لسه يا دوب بيقعد وبيفرط من حاجه، يبقى انت في الفتره دي لازم ترش حاجه تثبت العقد، لازم ترش مثبت للعقد والتزهير. ممكن ترش اموكتون بمعدل 250 جرام لل 100 لتر ميه ورشها على نبات مع بدايه في فتره التزهير وبدايه العقد، ده هيثبت لك العقد بتاع الثمره. انت ماسك العنقود كده والعنقود بيفرط ما بيلحقش الزهره بتوعها او بعد المعارف بتوعها، فانت رش اموكتون بمعدل 250 جرام اموكتون لل 100 لتر ميه ورشها رشا على الاوراق. او ممكن ترش برده حاجه اسمها نفسارين اسيتيك اسيد، برده هتثبت لك العقد والتزهير. كده احنا النهارده يا جماعه اتكلمنا عن العنب في فتره العقد وتكوين الثمار. ركز قوي يا جماعه في الكلام اللي انا قلته ده، مش هتلاقي كتير يقول لك الكلام اللي انا قلته ده يا جماعه. ونركز قوي في الري بتاعنا، وملخصا كده للكلام اللي احنا قلناه. الري يا جماعه زي ما قلنا ري العنب بيختلف على حسب موسم النمو، انت في انهي سنه، اولى ثانيه ثالثه، بتجمع ولا لا او بتحصد ولا لا. الحاجه الثانيه عندك خصائص التربه نفسها، اذا كانت تربه رمليه، تربه طينيه، تربه كلسيه، تربه تمسك ميه، تربه تصريفها عالي. فانت بتشوف بتقدر الري بتاعك على حسب التربه اللي موجوده عندك. ممكن تكون انت بتروي ساعه ميه والساعه دي بتفضل في الارض ما بتتصرفش، فانت تركز قوي يا جماعه في موضوع الري ده. كمان موضوع الري ده يا جماعه بيعتمد على الاصناف، في اصناف
مش بتحب تروي. عندنا مثلا اصناف اللي بتزرع بغرض انتاج النبيذ، دي بيبقى الري فيها قليل جدا يكاد يكون معدوم، بيعتمدوا على مياه الامطار. ولكن اصناف المائده لازم بتحتاج لكميه ميه كبيره، ولكن في الفتره بتاعه نضج الثمار، في المرحله النهائيه خالص فتره نضج الثمار، تبدا تقلل الميه خالص، عشان زياده الميه في المرحله دي هيأثر على نضج الثمار. كده يا جماعه احنا اتكلمنا النهارده عن برنامج التسميد والرش اللي ممكن ترشه في الفتره بتاعه العقد وتكوين الثمار. ركز قوي يا جماعه على العناصر اللي انا قلتها دي في فتره العقد. الزنك مهم جدا، الحديد والمنجنيز مهمين جدا، البورون مهم جدا يا جماعه، عنصر البورون مهم جدا، هيفرق معاك كتير قوي في عنقود العنب. البوتاسيوم مهم جدا، الاكسينات مهمه جدا في بدايه الفتره، وبعد كده اوقف ارشها. يبقى انا ارش في بدايه فتره العقد والتزهير اكسين، زنك، بوتاسيوم، بورون. مهم قوي يا جماعه الكلام اللي انا بقوله ده، وركز فيه كويس جدا. كده احنا خلصنا موضوعنا النهارده. اتمنى ان انتم تشتركوا في القناه بتاعتنا عشان الكلام ده يوصل لاكبر قدر ممكن من الناس، والناس تستفيد منه. ولو في اي سؤال لحضرتك ممكن تسيبه لي في التعليقات وانا اجاوب حضرتك عليه. ويفضل ان كان لو في عندك اصابه او في اي مشكله وعايز اجابه عليها، يفضل انك تبعت لي صور، وانا هسيب لك اللينك بتاع القناه موجود، والرابط بتاعنا على الفيسبوك والانستجرام. وكمان لو في اي مشكله ابعتها لي برضو على الواتس، رقم الواتس موجود. وشكرا لحضراتكم، تحياتي.